السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم حمادة. النهاردة ان شاء الله هركب في سيراتو 2013 سنسور. الكاميرا راكبة. هنركب شاشة 9 بوصة مع السنسور مع الكاميرا. محتويات العلبة الشاشة ومعها الجهاز اهو و4 سناسر. ده الخط اللي بنعمله عشان خاطر السنسور يبقى مظبوط الابعاد، وفوق وتحت يبقى مظبوط كأنه بالظبط جاي فيها. لازم تعمل الخط ده عشان يبقى سنتر ليك اهو. احنا كده حفرنا للسنسور ال4 سناسر. نحوش بقى الخط اللي احنا كنا عاملينه اهو تمام، ونبتدي نركب السناسر. طبعا السنسور لازم يجي بلون العربية عشان ميبقاش باين. تمام، شايفين مظبوط ازاي؟ الابعاد يمين زي شمال، فوق زي تحت. السناسر اهي بعد ما ركبت ال4 سناسر بيخشوا من الطبة هنا تحت الفانوس. طبعا انت تشتغل من الناحية الشمال مش اليمين عشان الضفيرة. طبعا احنا بناخد الكهرباء من نور المارشاليه، بناخد خط ونمشيه مع الضفيرة بتاعت الشنطة تمام، ونركب الشاشة اهي قدام بتاع السنسور فوق المراية، ونمشي بالكابل بتاعها اهو في السقف لغاية ما يروح لغاية الشنطة ورا مع باقي الكابلات. ده الفريم بتاعنا سيراتو 2013. ده الكاسيت بتاعه اهو، وده الفريم اللي هيركب. الفريم اللي جاي بقى جودة عالية، فريم محترم. شايفين الفريم احلى من بتاع العربية. ودي الشاشة اهي، شاشة اسمها زد باور دراجون. زد باور دراجون ماركة معروفة. طبعا احنا زي ما قلنا قبل كده ان الشاشة بتيجي لوحديها والفريم بيجي لوحده. الفريم بيجي معاه ايه؟ بيجي معاه الفيشة او الايزو اللي هيركب تمام. الشاشة بتيجي لوحدها زي ما انتم شايفين كده في العلبة، ومعها الضمان بتاعها بس اهي. شاشة 9 بوصة. طبعا احنا قلنا الشاشة لما تكون الخلفية بتاعتها سودا تعرف على طول ان الشاشة دي كويسة تمام اهي. شاشة 9 بوصة زد باور دراجون، رامات 2 جيجا ومساحة 32. رامات 2 جيجا ومساحة 32. شايفين حتى مكتوب عليها من ورا اهو، رامات 2 جيجا ومساحة 32. طبعا بيجي معاها الضمان زد باور دراجون اهي، وفي علامة مائية كمان. الشاشة دي كويسة مش وحشة وماركة وانا جربتها قبل كده تمام. هنشغل عليها طبعا المالتي، ودي الفيشة بتيجي مع الفريم. الفيشة اهي او الايزو، تركب فيشة العربية على الايزو ده. حتى جاك الاريال في العربية دي بيبقى سوكت تمام. جاية معاها وصلة برضو. ودي بقى الوصلات، وصلة الفلاشة ووصلة الجي بي اس والكاميرا كالعادة اهو. ودي طبعا صب اوت وفيديو ان وفيديو اوت. باقي الوصلات تمام، وبتيجي بفلاشتين خلفي. نبتدي بقى نفك الكاسيت. فكينا الهوايات اهو. طبعا الهوايات دي هتركب في الفريم التاني. في 4 مسامير في الجناب، 2 من هنا و2 من هنا. هتفك ال4 مسامير، ومن تحت هنا عامل لك فتحة عشان تطلع بيها الفريم اهو.
تدوس لتحت كده ولفوق، يطلع معاك من الفريم من تحت اهو. طلع معايا اهو من غير ما اعور حاجة، ولا اعور التابلو ولا اعور الفريم اهو. وهناخد الهواء، هناخد التكييف، مفاتيح التكييف والانتظار عشان نركبهم في الفريم التاني، والكليبسات هنحوشها عشان برضك نركبها في الفريم الجديد اهو. الشاشة هي ركبت، شايفين الفرق بين دي ودي؟ اختلاف كبير شكلا وموضوعا. شاشة 9 بوصة سيراتو 2013. الانتظار طبعا هركبه في الفريم الجديد، وديت مفاتيح التكييف هركبها هنا في الفيلم الجديد. طبعا ركبنا الفيش اهي او الايزو. انت ما بتلعبش في حاجة، ولا بتسلق سلك ولا بتلعب في اي سلوك، فيشة على فيشة، والاريال كمان فيشة على فيشة برضه. تمام. والمالتي طبعا لازم نظبط المالتي قبل اي حاجة اهو كده. الجهاز بيفتح معانا. هركب الانتظار طبعا، مفتاح الانتظار فوق هنا، بس طبعا لازم نجرب المالتي ونجرب باقي الشاشة. تمام اهي، شايفين الشكل؟ طبعا في حاجة بدأت تظهر معايا في الشاشة اهي، بس ايه نخليها دلوقتي. احنا نظبط الشاشة الاول، نبتدي بقى نجرب الكاميرا اهي. شايفين الكاميرا فيها عيب ازاي؟ ده العيب ده مش في الكاميرا، العيب ده في الشاشة. هو مش عيب، هو ظبط. تخش على السيتنج وتظبط اهي الكاميرا اشتغلت تمام، بس بدأت تظهر معانا خطوط. شايفين الخطوط اللي على الشمال دي؟ ده عيب شحن. عشان كده لازم نجرب الحاجة قبل ما نقفل اي حاجة اهي. الشاشة في منتهى الجمال، وللأسف الشحن بوظ الدنيا. طب احنا بنخش على السيتنج اهو. طبعا الشاشة دي هنغيرها، بس احنا بنظبط اوريكم حاجة بس في الكاميرا. العيب اللي احنا شفناه مع مارشاليه اهو، ده العيب اهو. بنظبطها من السيتنج من جوه الجهاز اهو. بنظبط من السيتنج هنخليها CCD في ضبط الكاميرا اهو. اول حاجة CCD. تمام. هو يروح جاي طافي لوحده ويبتدي يفتح من جديد. هتلاقي الكاميرا اتظبطت لوحديها. يعني ده لا عيب في الجهاز ولا عيب في الكاميرا، بس المشكلة بقى ان احنا هنغير الشاشة عشان خاطر الخطوط اللي ظهرت في الجنب دي، او زي حكاية الموبايلات كده بيقولوا عليها سطر. طبعا ده من الشحن، لكن الشاشة محترمة جدا وعجباني بصراحة الشاشة. تمام. وده السنسور اهو، اليمين يمين والشمال شمال. طبعا احنا قعدنا بسبب الشاشة دي يوم تاني عشان خاطر نغير الشاشة، عقبالة ما جت شحن. دي الشاشة الجديدة اهي، وهوريكم العلبة بتاعتها اهي. طبعا هي شاشة صيني، بس الشاشة دي انا بركبها على طول وعارفها. هي رامات 2 جيجا ومساحة 32 اهي. ميزة الشاشات الجديدة
تفك الشاشة من الفريم وتركب الشاشة تاني. في الأول كان بيجي الشاشة بالفريم ما تنفعش تحوشها، لكن الحديث الوقت إن الشاشة بتركب على أي فريم. وادي الكاميرا اهي. طبعا الشاشة دي السوفت بتاعها أعلى من ده سنة، بس يعني دي شغالة برضك مش وحشة، بس للأسف الشحن هو اللي بوظ الدنيا. تحميل غلط بيخلي الشاشة تسطر معانا وممكن تتكسر كمان، يعني تخلي بالكم من القصة دي. اهو شغالة حلو الشاشة، مفيش اي مشاكل. الشاشة الجديدة بركبها على طول، الشاشة دي محترمة. وادي اليوتيوب اهو، دخلت على اليوتيوب ودخلنا الجيميل مفيهاش اي مشاكل. شاشة 9 بوصة مع سنسور مع كاميرا خلفية في سيراتو 2013. تبحث براحتك بقى على اليوتيوب زي ما اتفقنا قبل كده. اول ما تسجل دخول الجيميل تخش على اليوتيوب، ممكن يروح عطيك تحديث خدمات جوجل بلاي، تروح انت محدثها قبل اي حاجة. ودي كانت شاشة 9 بوصة مع سنسور مع كاميرا خلفية في سيراتو 2013. كان معكم حمادة دي جي.